السلام عليكم ورحمة الله متتبعينا الكرام، متتبعي صفحة أثاث مستقبل علمه. على بالي خاوتي راني قتلتكم بالجديد، قتلتكم كل يوم فيديو، كل يوم موديل، كل يوم حاجة. كما راكم تشوفوا اليوم جبت لكم موديل غوتشي، موديل أناقة قوة. موديل هذا تبع الفيديو الاخر باش تفهموا. بصح قبل ما نروحوا الفيديو، ماذا بيا خاوتي اول مرة راح نطلب منهم حاجة، انكم تبارطاجيو الفيديو هذا، ديروا مشاركة، ديروا اعجاب، لاه باه تطلع ال page تاعنا باه الناس كامل تشوف الخدمة تاعنا وتعرفنا. malgré حنا معروفين، انا معروفين، بصح زيدوا انتم كاينين كيما نقولوا حتى اللي ما شافناش يولي يشوفنا، وحتى اللي شافنا زيد يعاود يشوفنا. لاه خاطر حنا اللي نخدموا الخدمة الاصلية والخدمة الحرة والخدمة l'original، والسعر تاعها راح يكون معقول. شوف موديل غوتشي هذا تبعني، نقول لك نتحدى اي واحد يخدمه ولا راهو خادمه، ونتحدى اي واحد لا كان خدمة كيما راح نهضر لك ويحطوا بالسعر تاعي. كيما راكم تشوفوا موديل غوتشي هذا في 6 places. اول حاجة ال tissu تاعو، ال tissu تاعو كيما راكم تشوفوا فيه ما شاء الله، اغلى tissu لحد الان، هذا اغلى tissu راه متواجد في السوق. كيما راكم تشوفوا الخدمة تاعو طبقه pliage. كاينين les clients تاعي يقولوا لي روح نسقسيو منا ومنا، يقولوا لهم ما كانش خدمة تاع الطبقة هذه تاع ال pliage. هاي خويا الطبقة، شوف هاك تشوف فيها طبقه، هانا نحيناها راحت. هاي خدمة هذه يقولوا يخدموها غير الاتراك، محسوب الاتراك عندهم يدين وحنا ما عندناش ولا كيفاه، حنا ثاني نخدموا. شوف الخدمة، شوف ال accoudoir، الظهر تاعو كامل capitonnage pliage، ها بالقفاله بالطبقه بكلش. ها شوف هاي طبقه قفاله، الظهر تاعو معمر éponge كما راكم تشوفوا. les pieds تاعو كي l'avant كي l'arrière étoile الكبار. ها هذا الظهر تاعو، مانيش نصوروا في la façade كما راكم تشوفوا. نزيد نروح لكم اهم حاجة في الصالون، اهم حاجة هي في الصالون ال carcasse خوتي، ال carcasse كما نقولوا الكادر تاعو هذا مخدوم بال bois rouge dur. كاين اللي يخلعك يقول لك غير خشب احمر bois rouge bois rouge، حنا خدمناه بال bois rouge dur. دوك تشوف بعينك، تبعني تشوف بعينك bois rouge dur كيف داير، يعني مخدوم بالحطب الخشب الاحمر الخشين خلاص. هذا الصالون ما يتهزش، impossible يتهز. هذا من بعد كي نجيو نطلعوه لازم ثلاثة ولا اربعة باه يطلعوه. هذا تشوف فيه deux places كما راكم تشوفوا. تبعني تشوف ال bois rouge dur كيف داير، شوف الخدمة، شوف الحطب، شوف السوق الكادر تاعو الله يبارك. شوف على هو محطوط l'éponge D 36. هذوك نرجع لكم éponge وال ressort. ها ال ressort، هاي السبته éponge D 36 كيما نقولوا déchet النخاله الكارطون. شوف الظهر تاعو، شوف الظهر تاعو، شوف وكل كامل bois rouge صافي dur. ممكن انت ال client تاعي انت ما تعرفش، بصح اصحاب ال métier على بالي بلا ما يتبعوا فيا ويشوفوا فيا. هاتولا مالك راني خادم لك الكادر بال 32، هاتولا شكون يخدموا هذا؟ impossible خدموه من قبل، محال. نتحدى اي واحد يقول لك خدمت بلي كادر بال 32 تاع صالون. اللي بحاجة مليحة خلينا ما تاع déchet وذاك الكارطون والنخاله ما نديرهمش في الحساب. نحوس لي يقول لك راني خادم حاجة مليحة. هذا هو اغلى اضخم افخم صالون لحد الان غوتشي. قاعدة تاعو كيما شفتوها قبيل بال D 36 بالسبته بال ressort، فيه واحد القعدة ما شاء الله، قاعدة تاعو علامة قوة اناقة، تحب روحك هكذا بريستيج صح، فخم صح. نروحو لكم ثاني les places تاعو كيما راكم تشوفوا فيها كامل او كامل بال doré، سفيفه doré كيما راكم تشوفوا. les pieds ثاني inox étoile في الجواهر الربعه كيما راهم. التغليف capitonnage كيما نقولوها كامل بال CLD. شوف كاين الناس وين يدير لك طرف كتانه، يدير لك هكذا كيما نقولها capitonné شوية، هذا يطلق لك طرف كتانات. ولا الخدمة تاعنا حنا éponge معمر capitonnage pliage سفيفه doré اناقة. هذه هي الخدمة. علاش شفتوا على بالي قلت لكم انا بارطاجيو الفيديو هذا بين الناس malgré تعرفنا زيد تعاود تهز نظره علينا. هذه هي خدمة اثاث مستقبل علمه، نخدم لكم خدمة لوكس، الخدمة l'original والخدمة الحرة، والسعر راح يكون 14,900,000 في ال six places. يستاهل اكثر بصح انا كيما نقولوا واحد ما يكبرش كرشو. 14,900,000 في ال six places. ومرحبا بكم في اي وقت، والسلام عليكم ورحمة الله.